القصة بتبدأ في سنة 2015. ست سعودية اسمها مودة، عمرها 60 سنة ومعاها بنتها عقيلة من الكويت عندها 27 سنة. نزلوا مصر بهدف السياحة وإنهم يشتروا شقة سكنية هناك، وكانوا شايلين معاهم مبلغ 35,000 دينار كويتي، وكانوا قاعدين في شقة فندقية في القاهرة. لكن محدش كان متوقع إن الرحلة دي هتتحول لكابوس. وبعد كام يوم من وجودهم في مصر بدأت العيلة في الكويت تحس بقلق. الست وبنتها انقطع عنهم الاتصال تماما ومش عارفين يتواصلوا معاهم. في البداية كان الموضوع عادي، قالوا يمكن تليفونهم مقفول أو في ظروف طارئة عندهم، لكن القلق بدأ يزيد لما الفترة طولت شوية. حاول أهلهم في الكويت يتواصلوا معاهم، لكن للأسف ما قدروش يتواصلوا معاهم خالص قبل ما يحصل اللي محدش كان يتوقعه. عقيلة بنت الست السعودية بعتت رسالة لصاحبتها في الكويت. الرسالة دي كانت آخر حاجة تتبعت من تليفونها، وكانت عبارة عن صورة المزرعة مع جملة قصيرة لكنها كانت مرعبة: إحنا في خطر. في البداية كان في شخص اسمه عبد التواب، سواق من أسيوط، كان عمره 45 سنة. عبد التواب اشتغل في الكويت لفترة عند العيلة ديت، وكان عارفهم كويس جدا وعارف إن معاهم فلوس كتير. لما عرف إن مودة وعقيلة بيدوروا على شقة في مصر عرض عليهم فكرة مغرية جدا. قال لهم ليه تشتروا شقة؟ تعالوا استثمروا في مزرعتي في المنيا. وبالفعل عبد التواب أقنعهم يزوروا مزرعته في سملوط عشان يشوفوا الأرض. وصلت مودة وبنتها للمزرعة، ودي كانت اللحظة اللي بدأت فيها النهاية المأساوية ليهم هما الاتنين. عبد التواب كان مستنيهم في المزرعة وكان عارف كل تفاصيل خطته. أثناء ما مودة كانت بتعاين المزرعة وتتفرج عليها، سقى القدر لبير كان عمقه 22 متر. عبد التواب بدون تردد زق مودة جوه البير، وده كان مشهد مرعب جدا، لكنها كانت مجرد البداية. وعقيلة في الوقت دوت كانت دخلت البيت جوه عشان تستريح، لأنها تعبت جدا من اللف في المزرعة وما كانتش تعرف إيه اللي بيحصل لوالدتها بره. بعد ساعة من الانتظار جوه البيت بدأت تشك وتسأل عبد التواب عن والدتها. قال لها إنها لسه بتتفرج على المزرعة بره، لكن الحقيقة كانت غير كده تماما. القلق كان بياكل عقيلة من جواها وبدأت تشك في عبد التواب، وهنا قررت تبعت الرسالة اللي اتكلمنا عنها لصاحبتها وأكدت لها إنهم في خطر، وصاحبتها بلغت أصحابهم اللي في الكويت. عقيلة لما فقدت الأمل واجهت عبد التواب، وعبد التواب ما ترددش، وفي لحظة جنونية مسك آلة حادة وقدر إنه يخلص عليها ب4 ضربات. وبعد ما خلص عليها سحبها لنفس البير اللي رمى فيه أمها ورماها هي كمان. وفي الوقت ده عبد التواب حاول يخفي كل آثار الجريمة. عمل إيه؟ عبد التواب ردم البير بالحجارة والرمل عشان ما يظهرش أي أثر للي عمله. ولكن الصورة اللي بعتتها عقيلة لصاحبتها كانت المفتاح اللي فك لغز الجريمة كله. ايه اللي حصل بعد كده؟ صاحبة عقيلة في الكويت بلغت الشرطة الكويتية اللي بدورها تعاونت مع السلطات في مصر وبلغت عن الواقع. وبالفعل الشرطة المصرية قدرت انها تحدد موقع الام وبنتها، وجمعوا كل المعلومات من الرسالة والصورة اللي بعتتهم عقيلة لصاحبتها. وبعد البحث اتضح ان هم في مزرعة مهجورة في محافظة المنيا في مركز سملوط. وقدرت الشرطة المصرية انها توصل لمكان عقيلة وامها، وكان عبد التواب موجود في الوقت دوت في المزرعة، وقدروا ان هم يقبضوا على عبد التواب. وبعد تحقيق الشرطة المصرية معاه ما قدرش ينكر جريمته، واعترف بكل تفاصيل الجريمة ووضح السبب، وقال انه كان عايز ينتقم من مودة لانها ما وفتش بوعدها، لانها كانت موعدة انها تساعده في مشروع تجاري في الكويت. عبد التواب كان مكسور قدام المحققين واكد انه ندم على اللي عمله، لكنه عارف انه فات الاوان. بس هل عبد التواب كان لوحده؟ لا، عبد التواب اللي ساعده في الجريمة ديت كانت زوجته واخواتها، وده اللي ظهر من خلال التحقيقات. وتحولت أوراق عبد التواب للمفتي وخد إعدام، ودي النهاية لكل شخص بيستحل مال غيره. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة.